حقكم بتي يا سادة مرمرتني، وحق جدكم محمد موتتني، وحق جدكم محمد موتتني. انا هويت بتكم جاي اطلبها منكم، انا هويت بتكم. هنا بجزرة ومده حلو حبوب يذوب قلوب، ربي حرسه من العين، عليها عيون تهز الكون، على خدوده ضوت شمسية. اتفقت وياها بس الدصوة ادز امي وادز مشي كبرها، رفضت بالبداية وعاندت حيل، لان بس المشط شايف شعرها. رفضت بالبداية وعاندت حيل، لان بس المشط شايف شعرها. المهم دزتهم وظليت فرحان وقلت لازم اهددها بسترها، صح طيب عطرها هواي بس كان عطر فلوس اطيب من عطرها. القضية إنسانة ماتت. ماتت شلون؟ هاي الحادثة انت اللي خططتها. ماتت ضحكة كانت تارس البيت. يا انت وحضرتك دخلتها. ابوها وطحت من طاحت شفتها. يا انت وحضرتك دخلتها. ابوها وطحت من طاحت شفتها. ابوها وطحت من طاحت شفتها. من انولدت ومن ماتت شلتها. من انولدت ومن ماتت شلتها. قبل دفعة الكرسي وطلعت الروح طاحت مشتريتك يا البعتها. ول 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 ولك ول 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 ولك ول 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 ولك تشهد. هذا أشبه بالمعجزة يا ابن سعد. ما هذه بالحرب وحسب، لا أبا له، كأنه فيل هائج كلما صاح فيهم صعق الرجال. ابن القين لا يعادل الحسين بن علي. وماذا ستفعلون مع الهاشميين سواعد الحسين بن علي والعباس بن علي؟ لا شك في أنه إن دخل الميدان فسيموت رجالك خوفا وفرقا. لن أستبعد ذلك، لا يقف أمام العباس بن علي إلا من يؤمن. على المنع ونبض من عند العري، الجنود بإيد صعب سلمتهم للحري، صار يوم الضبط عندي واللي ما يعرف صدري. وطني وطني الغالي، وطني وطني الحبيب، وطني الغالي. عذبني خلت باها بين الوادم، ما اريد اطلع من عشرتك سالم. وهاي طالبة اسمها بنين جبار علي، انطيتها السؤال الأول: انسب المشاريع التالية للأنهار الرئيسية. انطيتها أول شيء الزاب الصغير، ايش كاتبت لي؟ الزراب الكبير. انطيتها الثاني نقطة سد دوكان، ايش كاتبت لي؟ حمود جرعان. النقطة الثالثة انطيتها السهول، ايش كاتبت لي؟ اسهال حاد. النقطة الرابعة اعطيتها نهر ديالى، ايش كتبت لي؟ قفزة ديالى. أدري هاي أجوبة ويقول لك اعطيها 10، انطيتها 0 من 10. السؤال الثاني: ارسم خريطة العراق الجغرافية. ايش راسمت؟ شوفوا الخريطة كاتبة بيها إيران، إيران ايش دخلها بالعراق؟ وتركيا ايش دخلها بالعراق؟ هنا كاتبت لي بغداد، مدينة الصدر، سوق مريدي، العشار. هنا شنو كاتبت لي؟ المنصور والكرادة. خاطر بغداد وخاطر العشار انطيتها نقطتين. ايش قد تستحق من 10؟ كتبونا بالتعليقات. شوفوا حسابي مال انستا، هذا حساب مال انستا، ويدكم تسووا له متابعة على الحساب على مود استمر ويا. ما هذا بحق الجحيم. ما يدري قبل عرف وخداني، عرف من ورا ظهره وخداني، ما يدري قبل عرف وخداني. هاي ولدنا العيال شوفوا نفس الهرمونات. شوف العباس البارحة هاي ترعت بب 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 بب. هاي ولد، شلونكم عيني؟ شو انا هنا جاي اشتغل، جاي اسجي هنا، وقلت وجاي اقرا كيمياء، بما انه انا دخلت، تعرفون بعد دخلت وهاي واصل مرحله، فانتبهت بالكيمياء انه انا من جاي اقرا كيمياء انتبهت لشغله، انه هاي S، block S، وهاي ال block P، نتقلب لهنا ال block D و F. الان نجمعهن كلهن بكلمه واحده، شو يطلع عندنا؟ يطلع عندنا SPDF. ال SPDF شنو هاي؟ SPDF هاي وحده مال استخبارات امريكيه. اذا شنو؟ اذا طلعت الكيمياء من امريكا، اذا الكيمياء مسوينها على مود يتجسسون علينا. خلص، كل احنا نقاطع الكيمياء بعد، ما لا، الكيمياء بعد ما نقراها. لكن السلم غلبني. وقت تخلص هالربابة؟ شلون تخلص يما وربابة؟ منين تخلص؟ هاي ولد، شلونكم عيني؟ طبعا اليوم قلت خلينا نقرا عربي، بما انه انا حطيت الاحياء والكيمياء والفيزياء، هذا ليش هيك اصلا حطيته هنا بالجيب، فقلت لهم خلينا نقرا عربي. واول درس اليوم بلش بيه الدرس الرابع، اللي شلون اول درس؟ شلون الدرس الرابع؟ على كل بالادب ابو قاسم الشابي، عندنا ابو قاسم الشابي اليوم يقول لقب بشاعر الخضراء الى تونس، لقب بشاعر الخضراء نسبة تونس الخضراء. انت شايف العراق؟ شايف النوم بالجتات؟ البارحه ايش حالات ابوي نومني لين لعبت الجتات وظليت العب بوبجي وغرقن الجتات وراحن. شايف ايش حالاتها القاعده يم البزيل؟ على كل، وكان ذو موهبه ميسي موهبه عظيمه، على روحه موهبه عظيمه، ايش اسوي لاني؟ وعلى الرغم من قصر حياته، هسه ايش عليك انت قصر حياته مو قصر حياته؟ الله يريده، اجى اجل واخذه، ايش اسوي له؟ التي انتهت بسبب مرض عضال. مرض عضال، شنو مرض عضال؟ مرض عضال، جوز طالع عنده مرض بالعضلات، شد بالعضلات وراح. ما لا، قبل وين ما يصير عنده شد بالعضلات؟ هو شنو، واحد ما يصير عنده شد بالعضلات؟ شنو هو، بشر حاله حاله كيف مقدس مثلا ما يصير عنده شد بالعضلات؟ على كلين، يمتاز شعره بالرومانسي. الله، يعني شنو مثلا اذا قال لي شعر انا راح اقوم احبه، راح اقوم اعشقه؟ على كلين يا وليد، لا تقرون العربي، خلي يولي ما بي اي فايده. هسه يعني شنو مثلا، يعني واحد ما يعرف يحكي عربي يروح، هسه ايش مستفاد احنا قابل من عند كتاب؟ لا يا الله، الكتاب راح بالبزيل. يا كاسر الخاطر ارحم شخص حبك، يفهم شكو بقلبك، الغيبة هدتني. في النهاية لا يسعني إلا السلام، فملتقانا يتجدد في حفل الختام مع دكاترتنا الأبطال ومهندسينا الكرام. مهند كتب جملة، أنا كتب غيرها. إي والله، هاي خلوها يمكم. باكر نحقق حلمنا ونرفع راسنا. انا تورطت ويا واطمئني وانا جايب لك خبر زين، اربعتنا يوم ما رحنا فدوى الحسين، ومن تسألني على روح والنفس وين، روحي يما للأخوة وفت الدين، يما ولديش نشامه وما رجعنا بسلامه، انا وصف تعرفون الرجل الغيور، الرجل الغيور الغيور، شلون تعرفون الرجل الغيور؟ من يدخل ملك الصحراء. حمر عرب نار وقصب، لما القرب ضلوعي ضلوعي ضلوعي. وعلى لعبة روحي من روحي الحسين الشهيد، شو تسوي؟ يلا هي. ما يبقى المحتل ببلاد، لا غاصب يبقى ولا عاد، يوم الكلفات يم الشجعان. ما يبقى المحتل ببلاد، لا غاصب يبقى ولا عاد، يوم الكلفات يم الشجعان. كل عايش كون انقص. كلكم فيكه وانا انتيكه، دم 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 دم، وما لحقون كلهم طفوا ما حد عرفهم، دم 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 دم. امك انت مالك، انت مال شكلك، وانت مال اهلك، انت مالك، انت مش شغلتك انت خالص، مش حدتك انت خالص، مش موضوعك انت خالص. طايح حظك فوق هالطيحان الحظ. يا ابويا رنة حجله، يا ابويا رنة حجله، دقت بقلبي جنها، دقت بقلبي جنها. أهل سوريا وأهل العراق شو رأيك فيهم؟ لا، نحن أحلى منهم. خادك الخرا، خادك الخرا. دخلنا يا عراق ندار، تحزم جيش يا ستار، ايام شوقنا من بعيد، بطل عالموت ما نخاف احنا ايد بايد، نسوي هالزلم. انا خلاص بموت، ابغى انتحر انتحر، خلاص انا بطل دنيا. آه قلبي يوجعني قلبي، آه قلبي يوجعني قلبي، ايش بيك شو زعلان، ايش بيك شو. اكلنا خرا، اكلنا خرا، اكلنا خرا، راحت الصفحه. كاتب علينا الشقة، نحن نصبح بوجوهكم ونمسي بوجوهكم، لا بارك الله فيكم ولا في وجوهكم.